السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بيكم مع فيديو جديد. النهاردة الفيديو بتاعنا عن ازاي تعمل فورمات لجهاز سامسونج. الشرح ده هيتطبق على معظم هواتف سامسونج نفس الكلام. وطبعا معروف الفورمات بنعمله عشان ايه وبيبقى بسبب ايه لما الجهاز بيتقل معانا او بنحس ان في حاجة مش طبيعية على التليفون، تجسس او اختراق او في حاجات غير طبيعية. فطبعا الفورمات بيرجع التليفون لاصله، بيرجعه لضبط المصنع اللي كان جاي بيه. بنعمل ازاي احنا الفورمات؟ معروف ان احنا بنطفي بس الجهاز. اهم حاجه اول خطوه بنعملها ان احنا بنطفي التليفون تماما ونستنى لحد ما يطفي كده. طبعا بعد ما سامسونج حدثت لاندرويد 11 ظهر مشكله كده ان انا كنت الاول عشان اعمل فورمات بدوس على زرار الباور مع زرار رفع الصوت بالشكل ده مع بعض، فبيبدأ يعمل ريستارت، بيبدأ يفتح الجهاز على وضع الريكفري طبيعي جدا. لكن النهاردة انا يعني بعد اندرويد 11 ما تحدث ما بقتش اعرف اعمل ادخل على وضع الريكفري غير في حالة ان انا اوصل الموبايل بالشكل ده بالشاحن او باللاب، مش بالشاحن وخلاص. زي ما انت شفتوا اهوت، اول ما بيقرا معاك ان هو بيشحن، ودي خطوة مهمة جدا للناس اللي بدأت ظهرت عندها المشكلة زي ما ظهرت عندي. هنبدأ بقى نعمل بالطريقة دي ان احنا هندوس على زرار رفع الصوت كده مع زرار الباور باستمرار، وننتظر شوية لحد ما الشعار بيظهر. وبعد كده بنشيل ايدينا من على الزراير كده، خلاص دخل معانا على وضع الريكفري زي ما انتم شايفين. هو بيبقى مظبوط على ريبوت زي ما انتم شايفين كده، لكن احنا بنبدأ نتنقل بزرار خفض الصوت وننزل على الوضع اللي احنا محتاجينه اللي هو ضبط المصنع ده اللي هو داتا فاكتوري ريسيت، وبندوس بنستخدم زرار الباور علشان نعمل انتر. بعد ما بنعمل انتر بيقول ان هل تريد حجب كل بيانات المستخدم؟ لا يمكن التراجع عن هذا الاجراء، هيتم محو كل البيانات. طبعا لازم تبقى عامل حسابك على كده ان كل بياناتك هتتمسح من على هاتفك، مفيش كلام طبعا. فبتبدأ تدوس على زر الباور علشان تعمل انتر واعادة الضبط على الاعدادات الاصلية، وتنتظر بقى على ما يفرمت الجهاز بالشكل اللي انتوا هتشوفوه دلوقتي. زي ما انتم شايفين كل حاجة على الجهاز الداتا بتاعته بالكامل اتمسحت، وهيرجع على الشاشة اللي كانت موجودة دلوقتي اللي هي ريبوت سيستم ناو، هيبقى مظبوط عليها زي ما فتحت. هندوس على زر الباور مرة تانية عشان نعمل ريستارت للجهاز، وبنشيل بقى خلاص الشاحن ما عادش له لازمة، وبنستنى لحد ما الجهاز يفتح معانا. انا بس استنى على ما يفتح عشان ما نضيعش وقت في الفيديو، وبعد كده نكمل بقية خطوات ضبط المصنع بتاعتنا. زي ما انتم شايفين يا شباب الجهاز بس بياخد شوية وقت كده على ما بيعمل اعادة تشغيل، لانه بيفتح كأنه لسه جديد، وبيظبط نفسه بقى وبيظبط الاعدادات بتاع الاندرويد بتاعه اللي هي العادية. فهنستنى معاه لحد ما يفتح. هو بدأ يفتح معانا اهوت زي ما انتم شايفين ستارتنج اندرويد، ونكمل بقية الخطوات اللي هي بتاعة ضبط المصنع. زي ما انتم شايفين يا شباب فتح معانا اهوت الواجهة الرئيسية اللي بتفتح معانا. هو طبعا دي انا مأمن الشريحة بتاعت التليفون بتاعتي، فانا هديلها الرقم بتاعها بس علشان يفتح الجهاز. خلاص كده يا شباب الجهاز هيشتغل واللي هيقرا الشريحة عادي جدا. هنختار اللغة العربية. طبعا لو انت عايزه انجليزي بتخليه انجليزي زي ما انت، وبتعمل موافق ونعمل بدء. بندوس على لقد قرأت كل ما ورد ونعمل التالي. طبعا تم اجراء محاولة غير مسموح بها لاعادة ضبط جهازك، لازم نتصل بالواي فاي. فاحنا هنعمل اتصال بالواي فاي وارجع لكم على طول. خلاص كده بيعمل اتصال، تم الاتصال بالواي فاي، وبنعمل التالي كده. يبدأ يعمل تحضير للتليفون، بياخد شوية وقت كده يعني حسب بقى هياخد معاه حسب جهازك يعني، وبنستنى معاه علشان ما نضيعش برضو وقتكم. هنستنى على ما يخلص المرحلة ديت وارجع معاكم على طول. بيطلب مني النمط الاخير اللي انا كنت رسمه على جهازي، بتبدأ تدخله بسهولة كده، وبنبدأ ندخل بقى البريد الالكتروني اللي كان متسجل بيه التليفون بتاعك
ندخل البريد الالكتروني وارجع لكم على طول. ممكن نجرب كده ان احنا نتخطى العملية ديت بحيث نفتح الجهاز بدون ما يحتاج الجيميل بتاعنا. هنقول له تخطي ونقول تخطي وعدم النسخ عشان نفتح الجهاز كأنه اول مرة يشتغل معانا. نعمل تخطي تاني، بعد كده بننزل نعمل قبول، وبعد كده نعمل تخطي للكلام ده نبقى نعمله احنا بعدين. تخطي على اي حال. دي التطبيقات اللي هو عايز ينزلها الأساسية بتاعة الجهاز، لازم تكون نازلة مع الجهاز أصلا. هنقول له حسنا وهو هيبدأ يعمل تحضير للهاتف، ونستنى معاه برضو مع الخطوات بتاعته دي عشان نكمل بقية إعادة ضبط المصنع للهاتف بتاعنا. ونعمل التالي. طبعا ده سامسونج اكونت، نعمل له تخطي برضو، تخطي وإنهاء. كده خلاص بيبدأ ينزل البرامج الرئيسية بتاعته، التطبيقات الأساسية بتاعة الهاتف. وكده تبقى انت عملت خلاص، يعني يعتبر خلصت انت ضبط المصنع بتاعك من غير ما ندخل جيميل ومن غير اي حاجة خالص. وبس يا شباب، ده باختصار ازاي تقدر تعمل ضبط مصنع او فورمات لهاتف سامسونج جالاكسي. طبعا ده جهاز A71، وتقدر تطبق الكلام ده على اي هاتف سامسونج نفس الطريقة ونفس النظام. يا رب تكونوا استفدتم من الفيديو، بشكركم ونتقابل ان شاء الله الفيديو الجاي. شكرا ليكم، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.